هذه علامة خطيرة جدا جدا جدا. أي طفل يفتح في فمه أثناء النوم، يعني يتنفسش من أنفه، يتنفس من فمه، ضروري نمشوا جاري ونكشفه، ما ناخدوش الموضوع ببساطة. ليش؟ لأن معناها هيك الأكسجين ما يوصلش كويس للدماغ أثناء النوم، يأثر على نمو المخ. يأثر على نمو المخ، بعدين يأثر على تركيز الطفل. يجي الطفل ذكائه يقل، في المدرسة تركيزه يقل، يجي عنده خمول طول اليوم، ويأثر على النمو العقلي خصوصا في أول 3 سنوات. في عمر 6 شهور علامة خطيرة جدا جدا ان الطفل يشخر ويفتح في فمه اثناء النوم. لازم جري نمشوا نكشفوا عند دكتور اذن وانف وحنجره، لازم نعرفوا شنو المشكله ونحلوها ونخلوا الطفل يتنفس من انفه، سواء بعلاجات او لو استحق عمليه الدكتور هو اللي يقرر. بالضروري الطفل اثناء النوم يتنفس من الانف مش من الفم، ضروري.